السلام عليكم البنات، مرحبا بكم معايا في فيديو جديد على قناة ام جنات. في ضمن سلسلة الحلويات عندي هنايا غادي نحتاج غنصايب واحد الحلوة ديال ال nougat، وغادي نحتاج نصايب معكم ال nougat ديال اللوز effilé، وغادي نصايب معكم ال nougat ديال الزنجلان. المهم اول شيء غادي نحتاجو هنا في واحد الكاسرونه غادي نديرو فيها 50 غرام ديال الزبدة، تكون زبدة حيوانية، و50 غرام ديال السكر سنيده، و50 غرام. البنات في هذه المرحلة شوفوا كما قلت لكم كيولي بحال نيسلي. دابا غنزيدو عليه هذا اللوز effilé ونخلطوه مزيان، يتخلط حتى يتلبس هذاك اللوز effilé بهذيك الصوص ديال الزبدة والكلوكوز والسنيده مزيان مزيان. غنخليوه على جنب وغادي نجيبو السيليكون اللي غنخدمو فيه. انا غندير في هذا السيليكون هذا، غندير القياس. البنات انا درت هنايا هذا ال nougat في السيليكون، دابا غادي ندخلها للفران مسخناه على 180 درجه. والبنات ردوا لها البال لانه السيليكون كتكون شاده السخونيه، ما تخليوهاش حتى طيب، يعني حتى تاخذ داك اللون المحمر، غير تبدا تحمر صافي وحيدوها، لانه السيليكون تيكون سخون تتكمل الطياب على برا، فهمتوا؟ دابا غندخلها طيب وغادي نطلع. البنات ال nougat ديالي ها هي بعد ما تحمرت، شوفوا دابا نخليها حتى كتبرد، تبرد تماما. عاد غادي نخدموا الشوكولا اللي غادي نديروا عليها من الفوق باش نحيدوها ونكملوا ال nougat اللي باقا عندنا، فهمتوا البنات؟ خليوها هذه تبرد وغادي نمشي نخدم الشوكولا اللي غادي نعمر بها هاد البلايص هادو. البنات هنا بعد ما بردت لي ال nougat، الكاناش اللي درت معكم بالكريمه والشوكولا هي حتى هي جمدات، شفتوها. غير شنو خاص بالزربه نحيدوها ونديروها فوق هنا ونديروا عليها الشوكولا، الشوكولا هكا دايبه نخويوها عليها من الفوق، ولكن بالزربه البنات لانه هاد الكاناش دغيا كيذوب، خاصنا نزربو باش دغيا نديروه ونخويو عليه الشوكولا من الفوق. البنات صافي غادي نعمر على الشوكولا بحال هكا. البنات هنا الحلوة ديالي بعد ما بردات غنحيدها من السيليكون. تقدروا تخليوها غير هكا، يعني بهذا الشكل هذا. انا غنوريكم الشكل ديالها كيف جات، ولا نقدروا نخدموا بالصابلي يكون رقيق ونديروا طبقه من تحت هاد ال nougat. شوف كي تيجي البنات، كتجي ال nougat من تحت وكتجي فوق الشوكولا، وفي الوسط راه كاين ganache الشوكولا بالحليب. شوف كي تيجي. نقدر غادي نزيد لها شي هكا صابلي رقيق كما قلت لكم. البنات هذا هو الشكل النهائي ديال الصابلي بال nougat وال ganache على هذا الشكل هذا. شوفوا البنات تقدروا ما تزيدوش هاد التزيين، كل واحد كيدير التزيين اللي بغا والاختيار، كيختار الشيء يعني التزيين كيفاش يزين بالطريقة ديالو. انا كنعطيكم غير فكرة وكل واحد كيدير التزيين اللي بغا. هذا هو الشكل ديالو، كيجي طبقه ديال ال nougat وكتجي طبقه ديال الكاناش وطبقه ديال الشوكولا. شفتوا البنات؟